iPhone باطل في كندا partie 4، وهذا ال iPhone تديه انت. والطريقة اللي خيرتها هي اني naviguer les canettes فارغين باش ندير لهم recyclage وندي عليهم دراهم، وهكذا نشري لك ال iPhone. اليوم c'était prévu ندو هذوك les canettes باش نبدلوهم نرجعوهم دراهم ونحسبوا شحال رانا لاحقين. ما كفانيش الوقت، هيا décidé نزيد نروح نشوف les restaurants ونزيدو ندو les canettes ان شاء الله. دوكا الاول اللي راح نعاودو ندخلوا له هو Mister Cajun. L'équipe ولا Mister Cajun تهلاو فينا، عطاونا malgré شوية mais quand même راح يعاونوا بزاف هادو هما parce que ما عندهمش بزاف les clients. Restaurant اللي موراه هو restaurant عنده بزاف الغاشي، هادو كامل راهم في ال parking تاعو. باتشيني على بالي بلي عنده الغاشي، سما sûrement عنده بزاف les canettes. Ça va, vous allez bien؟ انا خرجت من عنده خوتي، عفسه ما خممت لهاش، ماشي كاع les restaurants يبيعوا les canettes كيما هادو ما يبيعوش كاع les canettes، تسمى ما كاش كاع كيفاش تجيب les canettes عندهم. دوكا نروحوا اللي موراه وزعما La Belle Province تلقى عنده. L'équipe هذا ما طولش كاع معايا، قال لي روح رفدهم direct. هيا بسم الله. تحشات لي. المهم والله رحت دوكا شفنا trois restaurants، كاين زوج برك اللي عطاوني وعطاوني شويه، واحد قال لي ما نخدمش ما عنديش، حاله بدات تزير شويه. و malgré بدات تتزير انا لازم نلحق الهدف تاعي. تسمى اي بنادم حاب يشارك في هذا التحدي وعنده les canettes، même لو كان 10 برك، اذا راك في مونريال ابعث لي message. نروحوا نشوفوا هذا quatrième، Pizza Pizza. L'équipe Pizza Pizza والله غير réglé، قال لي هامليك من الداخل هامليك شوية بصح quand même معليش. وحاجه واحدة اخرى، اقرا واش مكتوب في ال caption، abonné عندك تحوس معايا، وصلنا la partie 5.